واحد جاي مكابري، شي واحد جاي مكابري، شي واحد جاي مكابري، شي جاي مكابري، شي جاي مكابري. الخوت، دابا من الاسباب الحملة اللي راه واقع دابا حاليا هو هاد الاطفال مساكين، لا هذا شباب طايشين، باغي عادي كابري، باغي عادي يلعب، باغي. والله العظيم الخوت، من الاسباب الحملة اللي داروها هما هاد صحاب هاد الاطفال هادو اللي كيبغيو يبريباريو la moto ويخليوها تجيب 120 في ال compteur، 150 في ال compteur، يعني غالبا كيكونوا غير بحال الناس الفقراء، الشباب الفقراء بهذا المعنى. كيشري moto بمليون وخمسين الف حيت ما كيقدرش يشري شي TMAX ولا يشري شي حاجه، حيت كيمشي على ال budget ديالو، وكيبغي مسكين حتى هو يزوقها ويزيد لها في السرعة ويريقلها ويدير لنا المشاكل بحال هكا، باش الدولة ديالنا عاوتاني تجيب لنا دوك les machines وتحرم ويحرموا. دابا حرموها بزاف على ديال الناس بزاف. الخوت يا الخوت، شنو نقول لكم، هاد الاطفال الله يهديهم وصافي. كيقلبوا على المشاكل، كيقلبوا على المشاكل. دابا بحال هذا اللي جاي مكابري، واش كيتسبب في كارثه؟ غيولى مسبب في كارثه. مشاهدينا الكرام، يا حول. لاحظوا حتى صاحب ال dépannage حتى هو كيدير واحد مجهود كبير مع هاد اصحاب الدراجات الناريه.